عرفتي كاين شي نوبات اللي كتقول مع راسك الساعات ولا وحق الله العظيم كتحسي براسك عييتي. بون انا عييت وبقى لي جد. دابا المشكله سكو في الخدمه ما يمكنلكش تجيبي مشاكل ديال الدار، وفي الدار ما يمكنلكش تجيبي مشاكل في الخدمه، وملي تكوني يوتيوب في انستغرام ما خاصك تجبدي لا مشاكل ديال الدار لا مشاكل ديال الخدمه. انا غنتفروح دوكو هاد النهار دابا بيني وبين راسي جايه مور ملاك لاكريش وكنقول شنو غنوجد. سي اللي قلت ليلى ما توجدي والو هاد النهار، ما غديري والو، وغادي تشوفوا من بعد شنو يبان. Kiki? Ah, tu viens? Coucou Habiba. Je t'aime, ça va? Maman. Tu vas ouvrir la porte, يلا ouvre. انتينا غير واحد ما يشدش عليك، انتينا ما يشدش عليك. بون وانا كون جو في با بيان كندير مهرجان الالوان. المهم هاد النهار صافا راني قابطه في لي كولور. المهم دايره هاد الاصفر الفاقع. مالك حبيبه؟ يلا بنتي يلا. اللي بغيت نقول لكم واحد الحاجه سي كو سي با كنديرو دائما دي فيديو روتين تو برون سوان كطيبي كتوجدي اي تو، مي ما كنديروش دي روتين تاع العكز و طون امار تا جوست انفي صافي بحال عادي انك ترتاح ما ديري حتى شي حاجه. اي دونك سا فو دونغا دي زيدي. ملي ما تبغيو ديروا حتى شي حاجه، الا كنتو على باز ملي كتشوفوا هاد النهار لا فيديو ما فيكم ما ديروا حتى شي حاجه، ما ديروا حتى شي حاجه باسكو غيان نو ميريت دو سو فورسي انك ديري شي حاجه اكثر من طاقتك اكثر من جهدك. صافي فتيلي راه فيك غتجي بحال كنقول راه فينا غادي تجي ونصدقوا واحدين براسنا. تايلي اول حاجه غنبدا بها هي نشري الورد لراسي، حيت نقول لكم فرحوا براسكم، ما تسناوش شي واحد يفرح بكم. دونك غنختار ان تي بوكيت فلور كيكي. الوغ كيبدا باك شوريدات، كيبداو لي زود باك يومي. شكون اللي كيعجبو لي زود باك؟ مالك شوازي ان سول ان بوتي. شو لا شوازي لو بوتي. ماما شوازي لو بوتي با سويلا لو بوتي. ناس دارت عامين و بوغيل اتا حبيبه داكوغ با سويلا اتا جو في دوني ان اوتر. دارت عامين ايناس وبوغيل الزبيب هو الفانيد، ما عمرها ما كلات الفانيد. هاد القمله الا دوغ فريمون و فريمون الباني ديالي فوالا جو فو بريزونط. ما خلاتنيش ندير لي كورس، ما خلاتنيش نفكر شنو غناكل شنو غنشريو باش نوجدو باش ناكلو. المهم غادي نمشي نخلص وهي غتبيني. هذه لا في دو ماما، بالاخص ملي كتكون عيانه وانت ما عندكش الكانه كطيح في شي مناظر بحال هكا. بغيت تحلو تخبعت لها، راني مخبعه لها دابا. ها والله ما داتها فيا. يلا اج نو نمشي بسلامه. بون بما انني ما لقيت والو اللي جاي مع المذاق ديالي، غنجي نشوفو شنو غناخدو هنايا. بونجور ça va merci. Voilà. Alors je voudrais bien avoir 250 grammes de raviolis saumon. Oui maman. Viens. المهم سمحوا لي في القبيله غير هاد البوكله اللي عقلتي وعليه شفتيوه، خديت ماكيطه من كيت ما وزنتهاش وانا نقول لكم شنو غندير بها. حاجاتني الفكره ديك الساعه خديت هذه لا روكيت. بون هذه البنات سي ان اليي مانسور، سي ان تروك تاكلو هذا والحامض والبومبلوموس، سي شي حاجه تاكلوها نوبه في النهار مينيموم. المهم سي ان تروك كيضعف. دونك انا قلتها لكم ما تقولوش ما قلتها لكمش. صافي البونبون اللي بكات عليه الاخت كيكه. وهذا c'est un jus d'orange 100% fruits, c'est-à-dire un jus d'orange naturel تاع لا مارك ديليز. il n'est pas cher. ما عرفتش شحال ثمنه.
2,29€. دونك كيدير 2,30€. دونك سي 100% فروي. دونك بحال تعرفوا 30 راه تعصروا. المهم كاين هذا. سينو من بعد نجيو لعشاتنا. دونك ديك لا روكيت و ماتيشا. على باز عرفت ما عرفتش واش عندي ماتيشا ولا ما عنديش، قلت غادي نشريها احتياط. خديت هذه لا بوفالا. بوفالا هي احسن من الموتزاريلا. ما دي شنو الفرق ما بين البوفالا والموتزاريلا؟ البوفالا حليب ديال البيفلون. بيفلون شنو هو بيفلون؟ هذيك البقره اللي دونك هذه بحال الموتزاريلا تاع الجاموسه. الجاموسه اللي كتيقولوا المصريين. دونك هذه الموتزاريلا ديالها سي بوفالا. الاخرى الحليب ديالها وصافي. والاخرى المهم الاخرى كتكون رخيصه، هذه كتكون غاليه شويه. دونك هذه كدير 4,90€، والاخرى كدير شي 2€. غتاكل عليها العصا ديال الشيشه ديال. لا ما ماشي بان الفرق نتاع الثمن. انا والله ما كنفشر، والله ما كنفشر، غير باش عرفوا الفرق ديال الثمن تاع كل وحده. الاخرى شي 1,20€، وهذه ب 4,90€. خديت هنا جوست ان بوتي مورسو نتاع لازاني او ليغوم. خديت نسيت شنو خديت. الوغ هادو سميتهم لي سبيغ. المهم شي حاجه او تروف. بون اللي كيعجبوا لي تروف غادي يعجبوه هادو لان سي ترو بون. و فيني خديت دي رافيولي او سومون. انا جيم بيان نحط شويه من الحاجه كيجي زوين وسهل، وكم تتبدل ان فيت ما تبقاش تاكل غير نفس الحاجه. المهم ان بتي ميلونج وراها غير عشا خفيفه، حنا كاملين مغدين. Et voilà les chéris, c'est aussi simple. Voilà, c'est très simple. انتوما ما تعذبوش راسكم وسيروا شريو وكلوا بصحه وراحه. العشاء كانت لذيذه. لازاني صراحه هما اللي ما عجبونيش، كانت المطيشه ما محمراش، كانت حامضه، مي الاخرين سوبر بون. سينون هاد النهار ملي كنت في الخدمه صيفطت لي ايناس واحد الميساج زوين. جو في بارطاجي سا افيك فو. Maman, est-ce que tu peux me ramener des feuilles de travail? Tu vois là où il a des exercices, tu pourrais me faire avec le féminin, masculin, et avec les verbes, le sujet, la conjugaison, et aussi les noms communs, les noms propres. Oui, baraka yediko. Ben, tout simplement, qu'on imprimer l'Inès des feuilles d'exercice. Donc en plus, genre, on a les devoirs et tout, mais كنimprimer لها دائما دي فوي ديكزارسيس. انا نوريهم لكم دابا سي باش يزيدوا يراجعوا بلوس، باش ما نبقاوش نخدموا غير داكشي اللي كيعطيوهم في ليكول. كنزيدوا نخدموا كل حاجه بلوس في الدار. دي زيكزارسيس مبدلين. انا كنعقل ملي كنت كنقرا كانوا دائما عندنا ديك الكتوبه تاع التمارين. ما نسيت وحدين تاع المات شنو كان سميتهم. سيتي كان جافي سورتو تاع المات وفيزيك وسيونس في الليسي اللي فيهم فريمون غير تمارين. بون ما كانش شي الكتوبه حيت كاين كلشي في انترنيت. دونك فريمون غتقلبوا بحال دابا ايناس في سي او 1 اللي هو في دوزيام بريمير اللي هي سي او 1 على حساب فرنسا وعلى حساب المغرب. تندير اكزرسيس غرامير بي دي اف CE1, j'ai tout et je vais vous montrer. Alors d'abord Inès عندها le contrôle lundi. Donc بها باش طلبات مني نجيب لها الوراق باش تقرا مزيان، باش تجيب مزيان ان شاء الله. اي دونك هنايا بحال دابا باغ اكزومبل هذا نتاع لي نون، باش هنا تفرق ما بين لي نون ماسكولين اي نون فيمينين. لا جي بري لي برونون دو كونجوغيزون. دونك المهم باش تعرفوهم. بحال دابا هنايا سو جوي باش غادي تغومبلاسي، هنايا اما ايل ولا ال افيك اس. المهم داكشي كامل راكم عارفين. هنا باش تبدا تفرق ما بين لو باسي لو بريزون لو فوتور شاك فراز وتقول هي لا فراز الي دون كيل طون.
شنو اخر هنا دابا اللي كدير دابا سي الالفابي باش الالفابي حافظه الالفابي مي سي تو سامبلومون باش ترتب لي مو. Vous avez déjà fait à l'école? Donc c'est facile. C'est facile. Voilà, donc on a pareil pour le présent, les adjectifs qualificatifs, pareil. On a pour le sujet, باش يبقاو désigner ou le verbe ou le sujet. Et le verbe à l'infinitif. Et le verbe à l'infinitif. شنو اخر؟ Le verbe à la sujet, on a les verbes conjugués. Le verbe conjugué. Le verbe à l'infinitif. Voilà, dis-moi toi, pourquoi tu aimes les exercices هادو? Pourquoi tu les as demandés? Ben pour que je réussisse les contrôles. Papa. عرفتي وفي الايامات اللي كتكون ماشي هي هذيك هي اللي تا بوزون دو بروندر سوان دو توا. المهم انا جو فوز ايبارني لي سوان داكشي كامل لان على باس ما دايره شي حيت فريمون يلاه بحثت الماسك ديالي. و المهم جوج حاجات اللي بغيت نوريهم لكم هما هذا لي بوسيل بون ما دابا مع الضو ما غاديش يجي باين مزيان. هذا ديال لا مارك تاليكا فايت لي درت هاد لو سوان هذا قبل ما نولد ايناس باش نقول لكم. وهذا سا بيرمي انه يقوي الشفار ديالنا ديال عينينا. بيان سور يمكن لكم ديروا يلاه زيت الخروع ماشي زيت الخروع لويل دو ريسان. لويل دو ريسان حتى هي زيت الخروع. انا شنو بس كيجيوني دي ترو د ميموار ملي كنجي ندير لا فيديو زعما يا سلام. المهم لويل دو ريسان يمكن لكم ديروها حتى هي كتقضي الغرض. مي انا فيكو فايت اللي جربت هذا وما نقدش ندير الزيت في عيني في شفاري دونك هذا زوين بزاف. دونك دابا يلاه بديت عاوتاني لا دوزيام pour une deuxième fois la cure. وهذا كديروا صباح وليل pendant je pense un mois ولا 3 mois صراحه نسيت. واللي بديت واحد اخر عاوتاني رجعت لهم هما هادو لي بون ديال كريم حيت سناني ما بقاوش بحال اللي كانوا شحال هادي. الا رجعتوا لي فيديو القدام ديالي ديجا غادي يبان لكم ان سناني لتحت عواجو حيت كبروا لي جوج ديال الضرسات ديال العقل دونك زيروا لي على فمي. اي اون بليس دو سا ما بقاوش بويض فحال اللي كانوا حيت وليت كنشرب القهوه. ما كنتش كنشرب القهوه شحال هادي كنشرب اتاي بزاف. دونك في النهار عندي ما بين 2 حتى 3 ديال لي طاس ديال القهوه وعندي كاس ديال اتاي دو تي فير ولا دو تي نوار شاك جور. اي بيان سور السنان كتبان فيهم. دونك لا جي روبري هادي هاد لا كور هادي. دونك هاد لي برودوي هادو كنسيطاتهم لي اسماء اكسيسوري شوف شحال هادي. مي دابا يلاه بديتو واحد الحاجه عافاكم ملي تكونوا غادي ديروا شي حاجه ما تبقاوش ديوها في الهضره ديال الناس. لانني انا ملي بديت هاد لي بونطيتو ديال كريس بور فو دير داسا يومين وحبست بقاو عليا ملي بارطاجيتها في انستغرام كلشي كيقول لي ليلى راه غيرجعوا 2 سنتيم ما بقايش هذاك فريمون ديك توسوست في راسي وليت كنحل فمي هكا في البرد في الهواء وضربتني الضو قلت ويلي صافي هادو سناني معنا على باز عندي لي دون سونسيبل. مي بون المهم وسوست راسي براسي فتالي دابا قلت هاد النوبه هادي غادي نبداها ما غنسوق حتى شي حاجه حتى الا حسيت فريمون بان بروبليم ديك الساعات غادي نحبس. اي الوغ سي هاد لي بونط كديرهم كتبقاو بهم نص ساعه وكتابليكيوهم من تحت والفوق. بيان سور دابا ملي غنجي نابليكي الفوقانيه ما يبقاش يمكن لي نهضر معاكم بوغ سولا غنساليو لا فيديو حنايا هكا هكا. حاجه وحده اخرى قبل ما ننسى البنات اللي اون اوروب اللي ما كتقلبوا على الدونتيفريس كريست وما كتلقاوش ليكيفالون ديالو في اوروبا شنو هو هذا اوغالبي تريدي وايت. هانتوما تيلاشيو راه سي لو ميم امبالاج سي جوست حنا عندنا سميتو اوغالبي وفي ميريكان سميتو كريست. المهم احسن ما نحبس دابا. سيغ سو نقول لكم تلقاو فيديو جديد ان شاء الله. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش انكم تابوناو على الشين ديالي وتتبعوني حتى في انستغرام اللي هو تو بور سو فير بين اللي ما بقيتش نقولها دابا. يلا سيغ سو نركب داكشي الفوقاني ديالي